السلام عليكم، معكم اسماعيل وانا سعيد باش نقدم لكم اليوم la symbolique ديال العدد 9. كيف ما لاحظتوا، خديت وقتي باش نصوب هاد la vidéo tellement la symbolique ديال العدد 9 هي كبيرة وقيمه وفيها بزاف ديال الاسرار. ندخلوا directement في لوب ديال الموضوع. كيف ما كتعرفوا، خاص 9 شهور باش يتزاد الدري، وتسعود هو اخر اعداد الفرديه، يعني une fois كتفوت 9 كتوصل ل10، كتكتب 1 + 1 0. يعني 9، la symbolique الاولى ديالها هي ديال الاتمام وديال الانجاز، ديال l'achèvement و la réalisation، ديال كمل واحد ال projet وغتبدا شي حاجة اخرى جديده. 9 هو la symbolique ديال le nouveau، شي حاجة جديده، حيت كنقولوا neuf، nuevo، يعني جديد. هو la symbolique كذلك ديال la mort، حيت ملي كي بزاف ديال الحضارات بالنسبة لهم ملي كتكمل الحياة ديالك يعني كملتي 9. Logique، يعني كتسالي من واحد الجهة كتبدا بحاجة اخرى، يعني راه كتموت هنايا والروح ديالك كتعاود تزاد ال partie ديالها الجديده، يعني البداية والنهايه. وتسعود هو la symbolique ديال بيناتهم، هو ديال la patience، حيت كيف ما كتعرفوا كنقولوا l'expression راه خاص 9 شهور باش يتزاد الدري، يعني كتقولها لشي واحد باش تقول ليه صبر، حيت la patience كيف ما كيقولوا les Grecs هي la mère des sciences. الصبر هو ام العلوم، هو ال top، حيت به يمكن لك دير به كل شيء. وباش يكون عندك الصبر خصك تكون عندك la compréhension، خص يكون عندك الفهم، خص يكون عندك la confiance، الثقة في النفس وفي المستقبل. يعني هذاك الشيء علاش 9 هو اخر الاعداد الفرديه، حيت هو la symbolique ديال la perfection اللي يمكن لك يوصل لها الانسان. داكشي علاش عند les juifs بالنسبة لهم Adam est symbolique le neuf، يعني هو l'homme le plus parfait الاول، وهو كذلك بالنسبة لهم هو الاخر. Bref، يعني l'accomplissement، il sait déjà tout، عارف كل شيء، كامل ومكمول. 9 هو كذلك la symbolique، كيف ما هو الاولى ان الجديد، يعني ال neuf، وهو الاخر، يعني شي حاجة اللي كتموت وجديدة في نفس الوقت، وباش تميتريزيها خصك الصبر. اما هي l'instant présent، هي الان. كيف ما كتعرفوا، الوقت ديال الان، l'instant présent، ديما كيتبدل، ديما جديد وديما كيموت في نفس اللحظه. يلا قلتها لك دابا، راه دابا راه سالا ودابا جديد جا في بلاصة اخرى. يعني la seule كاع même vérité اللي كاينه هي ديال الان. Le passé وال futur راه غير construction، يعني واحد البناء عقلي، حنا راه كنعيشو غير في الحاضر. و la maîtrise ديال 9 هي la maîtrise ديال هاد الحاضر، هاد الحاضر اللي à la fois كيموت و à la fois il dure، il est éternel. يعني 9 هو كذلك la symbole ديال الدوام، ديال la durabilité. شي 9 كي راكب شي وسط شي، c'est vraiment complexe ولكن simple، logique. كنعرفوا بان كنت كدير هاد le geste حيت 3 في 3 هي 9، 3 + 3 هي 6 + 3 هي 9. كنا شفنا بأن 3 هو الرمز ديال السماء، ديال السماء ككل الكل. Le 6 هو la symbole ديال la création، شنو اللي تخلق، يعني هو مثلا عندنا حنايا هو الجسد. ها la bulle الثانية هي 6، و la bulle اللي عاوتاني وسطها اللي بقات هي ديال الوسط، le centre ديال le cœur. يعني 9 هو le symbole السري ديال القلب، يعني ديال الحقيقة ديالك، ديال le soi، ديال الذات، ديال الان، ديال la lumière. يعني ال centre ديالك راه كله غير نور. هذاك الشيء علاش la symbolique ديال ال tarot هي هاد l'ermite 9، هو هاد le vieux اللي شاد في ايدو، ها هو معتكف، يعني كيدير la méditation، غادي كيقلب على راسو وسطو، وهاز هاد المصباح اللي باش غينور على الذات ديالو. يعني هاد la symbolique le neuf ديال l'ermite، tarot عامر بالمزايا. وعند مثلا الصينيين 9 هو ال symbolique ديال كيف ما كيقولوا هما le Tao. le Tao باش نفسرها واحد الكلمة صعيبه، هما راه داروا كتاب كبير كاملة باش يفسروها وما فسروهاش. Bon bref، هذاك le symbole ديال yin yang اللي كيف ما كتعرفوا عامر بالمزايا، فيه الابيض وفيه الكحل، ولكن شتا داك الخط اللي مرسوم اللي كيدير la vague وهاد الدواره الفوق والدواره لتحت، شنو اللي راسمها؟ شنو اللي كيفرق ما بين الابيض والكحل؟ يعني كاينه شي حاجة اللي ما بيضة ما كحلة باش يكون الابيض بيض ويكون الكحل كحل. بيناتهم ملي بقيتي كتزومي تزومي تدخل، كاينه واحد la magie تمايا. كذلك في le carreau، le damier، يعني ما بين الابيض والكحل، يعني كاين شي حاجة ما بيضة ما كحله. هذاك هو ال quadrillage اللي كيكون الشبكة اللي ما كتبانش، اللي كتخلق كل شيء. يعني هي l'énergie الالهيه، هي l'énergie ديال la création ديال الكون. وهما بالنسبة لهم هاد l'énergie هي l'énergie ديال le neuf، ديال التسعود. Voilà، j'espère ما نكونش طولت عليكم. معكم اسماعيل و à très bientôt.